أهلين عمي مدحت. أهلين. خير في شي؟ وين بنتك يا أبو العز؟ عملك وين بنتك؟ يمكن راحت لهون أو لهود. شلون راحت هون لهون؟ ما منبه عليكم ما تحركوا برات الزريبة إلا بعلمي أو بإذني. شو حاجت؟ وين كنتي يا خانو؟ عم بقول لك وين كنتي؟ كنت يا أفندي طول بالك على البنت؟ وعم ترفع إيدك كمان يا أبو العز؟ يسد بوزك قبل ما دعوسك برجلي. لا تمد إيدك عليه. قسما عظما تاني مرة إذا بتخالفوا أوامري لقطع لحمكم ومطعمين للكلاب. عم تسمع تبليها؟